أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا الكرام ببرنامج أمة 2012 جسر التواصل بين الناخب والمرشح. الدكتور خالد شخير المطيري مرشح الدائرة الخامسة. أهلا وسهلا فيك دكتور. حياك الله. عرفنا عن نفسك. دكتوراه في الإعاقة البصرية. نعم. اختصاصي تربوي في المركز الوطني لتطوير التعليم. نقابي سابق في اتحاد الطلبة. يعني أنت من الوجوه الشابة، وهذا أول خطوة انتخابية تأتي في ظل هذا الصراع. أسباب الترشح بالنسبة لك؟ والله هي يعني الأسباب صراحة كل شاب كويتي يعتقد أن لديه واجب وطني يجب أن يقوم به من خلال إصدار بعض التشريعات خصوصا إذا كان عنده يعني رؤى يحملها لتطوير المؤسسة التشريعية. أنا أعتقد قرار نزولي جاء رغبة مني، لأني أعتقد أني عندي بعض الأمور اللي أحاول أن أصلح من المؤسسة التشريعية، وسوف أقدمها إن شاء الله في الرؤية الانتخابية اللي راح أعرضها في الوقت الفائتة. لو كنت نائب في مجلس الأمة أو يعني صاحب قرار نقول في المرحلة السابقة، وين راح تكون؟ في صف المعارضة أم المجلس، وليش؟ لا، في الفترة السابقة لو كنت نائب طبعا راح أكون في صف المعارضة لأسباب عديدة. يعني أنا أعتقد أن أسباب التأزيم اللي مرت فيها الكويت الفترة السابقة هي الحكومة ممثلة برئيسها، يعني لسبب يعني المعارضة في البداية كانت أعدادها قليلة. يعني نذكر مع بداية استلام سمو رئيس مجلس الوزراء السابق ناصر محمد كان عدد المعارضة 13، وتزايد العدد إلى أن وصل إلى أكثر من 25. بعد ذلك تم تقديم استقالة سمو رئيس مجلس الوزراء. أنا أعتقد أن الإخفاقات التي قامت بها الحكومات المتعاقبة اللي شكلها الشيخ ناصر محمد كانت تتطلب من أي عضو وطني يخاف على الكويت أن يقف بصف المعارضة. وإحنا شفنا كثير من الأسماء كانوا في بداية البرلمان أو المجلس السابق في صف الحكومة، ومن ثم انسحبوا إلى صف المعارضة. إذا أنت تلقي اللوم في هذا الجانب على الحكومة. شاركت في الحراك؟ نعم أنا كان لي تواجد، ويعني أتشرف أني كنت من ضمن الشباب 16-11 وشباب الإرادة وشباب ساحة العدل، وهذا أقل ما نقدم للكويت. وأنا يعني ودي أتكلم عن نقطة مهمة جدا يغفل عنها البعض. أن البعض في السلطة أو في المجلس يحاول أن يختزل الديمقراطية في البرلمان والمجلس. دائما يقولون إذا عندكم شيء روحوا تكلموا في البرلمان. استمر الفساد في الحكومة وانتقل إلى المجلس، وبعد فضيحة القبيضة انتفض الشعب. نعم. وفي هذا المقام يعني أنا ودي أشكر صاحب السمو أمير البلاد الذي استجاب لرغبة الشباب في حل المجلسين، مجلس الوزراء ومجلس الأمة. بالنسبة لك نعم، شنو أهم الركائز اللي تشوف يجب أن تكون أول خطوة في المجلس القادم بالجانب التشريعي؟ أول شيء بالنسبة فيما يخص التنمية، يعني أنا أعتقد أن الخطة اللي قدمت وقرها مجلس الأمة تجار الكويت أو أهل غرفة التجارة والصناعة قابلوا صاحب السمو الأمير وبينوا أن ما تم تقديمه وما تم إقراره هي ليست خطة تنمية، هي مشاريع بنية تحتية. خطة التنمية هي يجب أن تهتم في التعليم، تهتم في العلاج، تهتم في أمور تنموية يكون لها عائد على الوطن. أنا حقيقة يعني قبل ذلك أتبنى يعني موضوعين أساسيين. الموضوع الأول هو ملف الوحدة الوطنية. هذا الملف حرصت الحكومة والحكومات السابقة دائما على جعل هذا الملف مفتوح حتى تستغل هذا الملف لحسابات سياسية. بعد الأحداث الأخيرة اللي صارت عندنا بالكويت
الحكومة تقدمت بقانون الوحدة الوطنية، وهذا القانون يعني كثير من القانونيين أبدوا ملاحظات عليه أنه به ثغرات كثيرة. أنا أعتقد أن احنا في الكويت البلد هذا عمره 300 سنة. أسباب حاجتنا دكتور لهذا أنا أقول لك، أنا أساس أنا يعني أسكر على الحكومة أنها تلعب بالملف هذا. إحنا اليوم 350 سنة بالكويت والدستور عمره 50 سنة، فبالتالي قبل الدستور ما كان عندنا مشاكل. الكويت اليوم تجمع جميع أطياف المجتمع، وأنا كل ثقة أو يعني متأكد أن من يثير موضوع الملف الوحدة الوطنية هي الحكومة دائما على حسب المصلحة السياسية والمؤامرة السياسية. أشوف أن الحكومة هي من تسعى. نعم، وهناك دلائل كثيرة. أنا أشوف أن يجب على النواب في المجلس 2012 أن يسنوا تشريع للوحدة الوطنية للحفاظ على الوحدة الوطنية من عبث سواء الحكومة أو من غيرها. أمر آخر كذلك يعني إن شاء الله إذا الله وفقني الله راح أتبناه، قضية تطوير الدستور. المشرع عندما وضع الدستور أشار في المادة 174 أنه بعد 5 سنوات من تطبيق هذا الدستور يجب مراجعته. أراد المشرع من هذه الفكرة أن نقيم الدستور بعد تطبيقه من 5 سنوات. أنا أشوف أن يعني اليوم دستورنا يعني صار له 50 سنة. هو تطوير ولا تنقيح دكتور؟ لا هو تطوير، يعني هو تطوير الدستور بما لا يتعارض مع المادة 176 إن حرية بالحريات. نعم، اللي هي لمزيد من الحريات. أنا أشوف أن هناك خلل في بعض المواد. يعني في المادة 80 من الدستور نصت على أن عدد أعضاء مجلس الأمة 50 عضو. هذا الكلام في بداية المجلس التأسيسي عندما كان عدد الناخبين تقريبا قرابة 10,000. احنا اليوم 400,000. أعتقد أنه يجب تطوير هذا الدستور. كذلك مادة أساسية، أنا أعتقد أن التصادم أو الاعتراض الحاصل بين المادة 50 من الدستور والمادة 80 من الدستور هو سبب رئيسي في كل مشكلاتنا السياسية. وضح التصادم للمشاهد. أنا راح أقول لك، احنا لو نشوف كل مشاكلنا السياسية أنا أعتقد أنها يعني بشكل كبير أو بجزء كبير يكمن السبب وراء ذلك تضارب المادة 50 من الدستور والمادة 80 من الدستور. المادة 80 من الدستور أكدت على فصل السلطات، بينما نجد في المادة 80 من الدستور أن الوزراء أعضاء مجلس الأمة بحكم وظائفهم. اليوم من ينتخب رئيس السلطة التشريعية هو وزير، ويشاركون ويرجحون في اختيارهم رئيس السلطة التشريعية. كذلك رفع الحصانة عن النواب، كذلك في التصويت على جميع القوانين. فأنا أعتقد يجب أن نقوم بتطوير، وهناك مواد عديدة يعني يجب في المجلس القادم. إذن تريد تعديل المادة الدستورية أن تأخذ صلاحيات الوزير في جانب أن يمارس صلاحياته كنائب مجلس أمة في التصويت. يعني شوف، أنا قلت لك معظم المشاكل السياسية اللي قاعد نمر فيها هذا السبب. بداية في قضية عدم حضور الوزراء للجلسات على اعتبار أنهم أعضاء مجلس أمة، بينما هناك مادة دستورية أخرى بيّنت وحددت شروط عدم صحة انعقاد الجلسة. أنا أعتقد في مواد كثيرة تحتاج أن يعني بعد 50 سنة من تطبيق الدستور، ونحن مقبلين في العام القادم إن شاء الله على الاحتفال في مرور 50 سنة على تطبيق الدستور. أعتقد أن الآن الوقت مناسب جدا. طيب دكتور، هناك يعني النواب السابقين اللي يتكلمون أو أسبابهم لعدم تنقيح أو تعديل الدستور أو تطويره، يقولون أن في هناك من يتربص بالدستور أن يأخذ جزء من صلاحياته أو ينهيها أو يبعدها عن الصلاحيات الدستورية اللي تتيح للمواطن حريات معينة. نعم، أنا أعتقد يعني هذه شماعة استخدمناها فترة طويلة، وكان في الفترة السابقة عندهم حق أن هذا التخوف كان يعني تخوف منطقي، لكن أعتقد في ظل الحراك الشعبي اللي صار في الفترة الأخيرة اللي أعتقد أنه راح يتوج بمخرجات جيدة في مجلس 2012، أعتقد أن يعني من الضرورة تعديل الدستور أو تطوير الدستور. تصل إلى 2/3 أعضاء مجلس الأمة لتعديل الدستور، هذه المخرجات اللي تتوقع تغيرها تصل إلى 2/3؟ أنا أتوقع المرحلة الجاية حساسة. المرحلة الجاية أعتقد أنها إذا أردنا وكنا صادقين مع أنفسنا وأردنا تطوير الكويت من خلال تطوير دستورنا اللي ينظم العلاقة بين الحاكم والمحكوم وينظم العلاقة بين مؤسسات الدولة جميعا، أعتقد أن يجب إعادة النظر في تعديل الدستور. يعني أنا أعطيك مثال آخر، المادة السادسة من الدستور التي نصت على أن الشعب
مصدر السلطات. هذه المادة يعني أنا ما أرى لها يعني دواعم في مواد أخرى. يعني لما تتكلم تقول الشعب مصدر السلطات، احنا خرجنا في ساحة إرادة ورددنا قلنا الشعب مصدر السلطات. أنا أعتقد أن هذه المادة لها قيمة سياسية ولا يوجد لها قيمة دستورية، بمعنى أن يجب تفعيل دور الشعب من خلال الدستور. احنا يعني كما هو معروف نظامنا الديمقراطي هو مزيج بين النظام الرئاسي والنظام الديمقراطي، عفوا النظام الرئاسي والنظام البرلماني. فاحنا محتاجين الآن نضيف بعض المواد اللي توضح أو تدعم أو يعني تحدد ميل نظامنا الديمقراطي إلى النظام البرلماني. نعم.